لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حديثي اليوم انطلاقا من قوله تعالى: يحبهم ويحبونه، موجه إليك أختي المرأة، إليك أيتها الزوجة، إليك يا من أوصى بك الله سبحانه وتعالى، يا من أوصى بك الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. فإذا كان يتوجب على الزوج أن يتعامل معك كما تعامل الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مع زوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين رضي الله عنهن وعن آل البيت والصحابة أجمعين، فهناك أيضا خطاب موجه لك من أجل أن تحسني التعامل معه. لا تنسي أيتها الزوجة أن الزوج لن يكون عدوانيا أو أن يقع في موقع الغضب أو الحقد أو التأذي من زوجته إن لم يصدر منها شيء مبرر. عندما تريدين أيتها الأخت الكريمة أن يكون زوجك معك زوجا حسن الخلق مستقيما، فينبغي أن تكوني أنت معه في المقابل بهذا الشكل. أقول وبكل جرأة: اليوم دخل إلى بيوتنا شيء آخر، هو الذي أخذ يفرق بين الزوجين، بل بين المحبين، بل بين الأهلين. عندما نمضي سهراتنا والزوج بيده جهازه، الآيفون أو الآيباد أو غير ذلك، والزوجة كذلك، والابن كذلك، والبنت كذلك، كل واحد منهم يغني على ليلاه. لا الزوجة تلتفت إلى زوجها ولا هو يلتفت إليها. نحن أجرمنا بحق أنفسنا، نعم أجرمنا بحق أنفسنا عندما أقحمنا في حياتنا هذا الشيء العدواني. نعم، هو آلة. ما حكمه في الشرع؟ حلال أم حرام؟ نقول لا حلال ولا حرام. الحكم في الأشياء، الأصل في الأشياء الإباحة، ولكن نحن الذين نجعله حراما أو نجعله حلالا. ما حكم الكأس؟ حلال أم حرام؟ لا حلال ولا حرام، مباح. فإذا شربت به الماء أو العصير فذلك حلال، وإذا شربت به مشروبات حرمها الله فعند ذلك يكون حراما. وهذا الجهاز نفس الشيء، عندما أستخدمه لقضاء حاجتي بالاتصال مع فلان أو فلان يكون حلالا، وعندما أستخدمه لأتواصل بالحرام مع من لا يجوز لي أن أتكلم معها، أو أنت تتواصلين مع رجل لا يجوز لك أن تتكلمي معه، عند ذلك يكون استخدامه حراما. عندما يأتي الزوج إلى البيت يحب أن يكون الطعام جاهزا، أن يكون البيت نظيفا، ويجد زوجته لا تزال تجلس مع هذا الخليل، مع هذا الجهاز، مع من تتواصل، الله بذلك أعلم. بالله عليكم جميعا، ألا تعلمون كم من البيوت تخربت، وكم من الأسر والعوائل تهدمت بسبب هذا الجهاز؟ أنا لا أقول بسبب هذا الجهاز، بسبب المرض في العقول وفي النفوس. هذا جهاز هو جماد لا يمتلك شيئا،
نحن الذين نغير فيه ونبدل. فإذا أردت أن يكون زوجك محبا لك، هل بادلته الحب بالحب؟ هل فرغت الوقت له عندما يأتي من عمله؟ هل هيأت له متطلبات الراحة في بيته؟ امرأة في الجاهلية ليس في الإسلام، أوصت ابنتها في ليلة زفافها بوصايا 10 وصايا. نستغرب عندما نقرأها، نقول هل يمكن أن يكون هذا في الجاهلية؟ نعم. كل ذلك من أجل أن تعيش ابنتها حياة زوجية هانئة وسعيدة. ولكن عندما تريد المرأة أن تحقق وتحصل مرادها على حساب زوجها ولا تحقق له ما يريد، عند ذلك تكون هي التي بدأت. عندما يأتي الزوج ويجد زوجته بثياب المطبخ وتصدر منها بعض الروائح المزعجة، ربما ما لم فرش يتم، ما لم غسل يتم، ربما رائحة التعرق، ربما رائحة البصل والثوم، وتستقبل أهلا وسهلا. هكذا يستقبل الزوج؟ والحبيب الأعظم علمنا كيف تستقبل المرأة زوجها. قال تفتح له الباب، تستقبله بذراعيها، تقول له أهلا بسيدي وسيد أهل بيتي. هكذا تفعل المرأة المؤمنة. عندما تقدمين لزوجك ما يريد، كوني على يقين أنه سيبادلك الحب بالحب والعطف بالعطف والحنان بالحنان. كوني على يقين عندما يأكل زوجك في بيتك اللحم لن يلتفت إلى العظم خارج البيت، ولعلك تفهمين مرادي. عندما يتناول في بيته أطيب الطعام أيذهب إلى خارج البيت يأكل زيت وزعتر أو زيتونة؟ انتبهي أختي المسلمة، المسؤولية تبدأ من عندك. قد يكون هناك زوج منحرف، هو في الأساس منحرف، هذا شأنه، لكن نحن نتكلم بالخطوط العريضة. انتبهي واحرصي على بيتك وعلى زوجك وعلى أولادك، تكوني بإذن الله تبارك وتعالى في حياة سعيدة. اللهم أسعدنا بأزواجنا وأولادنا وأنفسنا، واغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.